اليوم غنقدم لكم واحد الدجاج محشي. عندنا هنا جوج دجاجات، كل دجاجه فيها 2 كيلو. وهنا عندنا البصله مشلضه، عندنا الشامبينيون طري، عندنا la dinde fumée ديال البزار، عندنا الكبده مسلوقه، عندنا الزعتر، عندنا تومة بودره والتحميره fumée، عندنا الزيت البلدية 125 غرام، عندنا الشعرية الصينيه، الشعرية الحمراء، الباكيه الحمراء، عندنا الفرماج محكوك، عندنا الزيتون مقطع، عندنا اليازير، الا كان بودره كان احسن، عندنا اللب ديال الحامض، عندنا عطريه الدجاج ديال الحامض وعطريه fumée، عندنا 100 غرام ديال الزبده، عندنا الكرم محكوك. وبالنسبة اللي كيبغي الحار يدير الحار. غنديرو شوية ديال الزيت بلديه و 100 غرام ديال الزبده. ملي تذوب الزبدة مع ديك الزويته بلديه، دائما ما كنديروش الزيت البلدية بوحديتها. دابا ملي غيذوبوا غنزيدوا البصله. نديرو البصله حتى تشحر، حتى تهبط. نديرو مليحة باش تهبط ديك البصله، باش ما تبقاش شاده لنا الطياب. غادي نديرو الكرم. دابا درنا الكرم، غنخليه حتى يهبط مزيان وعاد غادي ندوزو المقادير الاخرى. كنجي نزيدو شوية ديال البزار فيه، غادي نزيدو الكبده اللي سلقنا وغادي نزيدو الشامبينيون. ما شحرنا البصله والكرم وداك شوية ديال الكبده والشامبينيون، غنزيدو الزيتون خارج النار. زدنا الزيتون مقطع، غنزيدو la dinde fumée ديال البزار، غنزيدو العطريه اللي قلت لكم. درنا اللب ديال الحامض مصير. كثروش الملح، ما نديروش الملح بصفة نهائية، حيت كاين la dinde fumée مالح، وكاين الفرماج، وكاين اللب ديال الحامض مصير والزيتون. عطريه fumée الحمراء، العطريه fumée الحمراء ما بودره، العطريه ديال الدجاج بالحامض، الزعتر هانتوما كيف كتشوفوا، وشوية ديال اليازير. اللي كيبغي الحار يدير الحار. ونخلط كلشي، نحيد المعلقة وندير يديا هكا نحرك كلشي. نزيدو الشعرية الصينية، فوق هادشي بعيد على النار. بالنسبة للشرموله ديال الدجاج، هنا بالنسبة للشرموله باش غنشرمولو الدجاج، درنا العطريه fumée البيضاء والعطريه fumée الحمراء، ودرنا العطريه ديال الدجاج ديال الحامض، وشوية ديال اليازير، زيت البلدية باش نشرملو الدجاج. هانتوما بعد ما شرملنا الدجاج بالعطريه اللي درنا، هانتوما كي كتشوفوا ها هو فلحناه ومشرمل، الحشوه ها هي. دابا غادي نبدا نعمر في الدجاج. هانتوما البنات بعد ما شرمنا الدجاج. وحشيناه. هانتوما كي كتشوفوا، دابا غنديرو في اللاطه وندخلو الفران ان شاء الله ونرجع عندكم. هانتوما البنات، هاد الدجاج اللي درت معكم، شوفوا كيفاش كيجي. انا دابا غادي نحيد عليه الكاغيط وغادي ندهنو غير بالمريقه ديالو، نحمرو ونرجع عندكم. هانتوما البنات، شوفوا الدجاج كيفاش جا كيدوب، تبارك الله ما شاء الله، جا غزال ما شهيتكم فيه. هاد المريقه ديالو غنبقى حتى يشرب المريقه ديالو، غيتحمر. هانتوما كي كتشوفوا، غنسقيه بالمريقه ديالو وغادي نخليه يتحمر شويه، وصدقوني انه كيجي رائع. هانتوما البنات، هاد الدجاج اللي قلت لكم ها هو، انا مازال كنسقي فيه، ها هو، شوفوا كيفاش تحمر وما نقولش لكم كيفاش كيجي. بالصحه والراحه.